نخدمو خدمة نقية وشابه ان شاء الله. شاولا باقي لك ال tuyau، ال tuyau اللي كنت طردقينه تاع ال reniflard واحد، باقي له هذا ال tuyau يحوس عليه تاع ال reniflard. باقي لكم ال roulement تاع cardan راهي ميكولا. دوك نعيط لك وعيط لخوك يجي عندي. Bon شو سامي هنا هكا نمشي عندي منا l'installation poulie. Avec tournevis. شحال deux. يا حبس سمير، هاو تنقول لك انا شحال راك تيسموني شنو يهدر. عندك شتا ركب زي حلينا.